هاي صبايا، أنا سارة. اليوم عزيزاتي من هاي الإطلالة الحلوة بمدينة دبي محضرت لكم تمارين أكثر من رائعة لشد ترهلات المؤخرة والفخذين. عزيزاتي هدول التمارين سوبر فعالة لدرجة انك حتحسي من اول 3 دقائق بحرق بمنطقة الفخذين والمؤخرة، وهذا الشيء رح يساعد على تخلصك من الترهلات. so اذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش فورا. الى السماء. نطات خفيفة، نطات صغيرة بتساعد على شد عضلات المؤخرة والفخذين، السيلوليت، ترهلات. تحملي. نطات طويلة طويلة لنكسر ال break. امشي، yes. نفس نفس نفس، ما ننسى نتنفس. خليكي عم تمشي معي. yes. نفس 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 نفس. جاهزين؟ جو. أنا معك بهاي اللحظة، أنت معي؟ لا تميلي صدرك للأمام قد ما فيكي. طويلة. I know. Oh my gosh. Walk. جاهزين؟ جو. فيك تدوري مكانك. I know. طويلة. walk. طبعا عم اقدم مشان الشمس. آخر جولة. Final round. Final round. تحملي. تحملي. Yes, we did it. كملي. بس هيك. طرف واحد. أدي أكثر على مؤخرتك. مرة ثانية. طرف ثاني. عدي على كعبك. وانتي وتحت. I know. حسيتي فيهم؟ حسيتي فيهم. تحت طرف. فوق. Tap, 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 tap. Tap, tap. قعدة خفيفة، قعدة خفيفة. One side. قعدة خفيفة على المؤخرة، صدرك فوق. Tap, tap, tap. Yes. Go. Tap. Tap. قعدة خفيفة، قعدة خفيفة. طرف واحد. قعدة خفيفة. آخر جولة، امشي. قعدة. Yes. Tap. بطنك جوا. امشي. آخر جولة. Final round. Ready? أوطى قد ما فيكي. Yes. Stay there, Dodo. It's okay. Go down with me. Yes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. You did great job. And I'm so proud of you. عزيزاتي، هذا كان كل شيء لليوم. لا تنسي تعملي تمارين الإطالة، حاط لك إياها تحت بقسم الوصف. So إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا like والاشتراك بالقناة إذا كنتي مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، اشوفكم بعدين. Bye.